اهلا وسهلا صحاباتي الاميمات ديالي الغزالات المشيميشات التفيفيحات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخيرين؟ عواشر مبروكه، رمضان مبارك سعيد. نهار الاول اختي في رمضان ان شاء الله يا ربي. نبداو la vidéo ديالنا كما العادة بصلاتنا على نبينا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. على بركة الله البنات، نهار جديد وروتين جديد ان شاء الله يا ربي. نتمنوا التوفيق من عند الله سبحانه وتعالى. لهلا يخطيكم عليا، الله يفرحكم، الله ينوركم، الله يجازيكم بالخير. شكرا بزاف على الدعم ديالكم. مسيره موفقة للجميع ان شاء الله. هنا البنات اول نهار بالذات جات فيه الحصة اختي ديال la salle. ايوا يا اختي حنا استعدينا ومشينا la salle وراكم معنا، ما تمشيو فين. ايوا الكبيده ديالي، الحبيبة ديالي والمشيميشه والتفيفيحه، ها حنا اختي يلا داخلين الكوزينة 3:30. حبيبه ديالي التحدي السريع مع نفسي. عرفت المصروف حتى الصباح وراجلي صرف. عرفت البارح قال لي بين نفوت بين نصرف، واش تنجيب واش ما نجيبش. قال لي كي دايرة الدعوه، عرفتو راه لا اله الا الله وصافي. المهم كانوا خاصنا غير شي حاجة هكا، الربيع ضروري يكون جديد وهذا وهذا. ايوا صافي حبيباتي. المهم هنايا راني نشوي الفلفل اختي. زدت واحد الزنقة وشميت ريحته ما نقولش ليك. صافي هنايا غادي ندير هذا نقي الربيع. انا كيعجبني فيها الكرافس خيتي الصراحة. ايوا المهم بعد ما سالينا الحصة ديال la salle كيف ما صورت لكم البنات، حصة فاتت خطيرة، فاتت زوينة، فاتت الصراحة فوق فيكيك فوق ما تتصور. هانت اختي شحال كندير ديال الكرافس، قولي لي بزاف. جاب بزاف، جاب يمكن زوج زوج ولا شنو. المهم جاب زوج زوج. قلت لكم البنات دابا هنا غادي نصب الحريره ياك، وغادي ندير الطويجين ولا كوكوت. ضروري خصي راجلي خصو داكشي ديال الخبز. العجينة عجنت في الصباح، عجنت اختي وطيبت، عاد خرجت مشيت la salle. حتى الربيع الصراحة هكا كان عندي الصباح راني نصبت الحريره، حيت راجلي جات لقاني خارجه. خرجت انا 12:15 خرجت من الدار. قلت لكم البنات خرجت 12:15 اللي خرجت من الدار باش مشيت la salle، حيت الوحدة راس عندنا الحصة. ايوا هذا ما كان الغزالات ديالي. المهم بلا ما نحرقوا المراحل، النهار الاول زوين فات الصراحة، هو تسال على حال بالنسبة ليا انا ما بقى قد ما فات. نتمناو غير ربي سبحانه وتعالى يقبل بينا ونجدوا النية كل نهار البنات، نجدوا النية ديال الصيام وديال التقرب من الله سبحانه وتعالى وديال الايمان والتقوى، هادشي اللي نطلبوا. يلا المهم الغزالات انا غادي نصب الحريره بلا ما نطول عليكم la vidéo. هنا درت 3 ديال المطيشات ودرت واحد البصيله، غادي نطحنهم البنات. عاد غادي نوصل للربيع ونديرو في الكوكوس، عاد نولي نقي هاد الشيء كاع. ما تقولي لي نتيا ولا نتايا. هذا سكينجبيره البنات، هو ليا درتو في القرعة حتى نكبو في القرعة. المهم صافي درت العطريه كاملة، القرفه، الكبابه، الفلفله، صافي البزار الحمر ما كنديرش. غادي ندير هذا الخير اللي جبتو معايا ديال الحريره. صافي درت زويته، ندير مليح. صافي غادي نسد. راها 4 راسها البنات دابا. هانتوما درت الحريره هكا. نعكسها البنات والله الا باش نكحزها شوية على هذا. صافي هذه ساليت منها. ها انتم البنات عاد راني كنرد الخضرة من هذا، كنرد الخضرة نوضحها كما قلت لكم. راه حتى الصباح عاد مشى الفرق الزوج الكريم. السيمانة كلها صاحبتي شي 15 يوم ما تصيبي لا ما نتصرفي، ما القزار ما نقولش لكم البنات، القزار ما نقولكمش، ما المرجان، لا اله الا الله. الله يعطينا القناعة. ايوا يا الغزالات ديالي، كيف ما شفتوا بعد ما مشينا la salle صافي دوزنا الحصة ديالنا بخير وعلى خير. فاتت واعرة البنات. صافي ما بين الدوش، ما بين يخرجوا الناس، ما بين تسدي هذا la salle، ما بين هذا تكون 3:30 باش جيت وصلت للدار. 3:30 مسافة شوية بعيد عليا، مازال خلاص من نكون غادية كيوصلني الزوج الكريم، ولكن من يكون جاية كنجي على رجليا. المهم بها رياضة، بها تحويسه، بها هذا حتى توصلي للدار وكتجي en forme البنات. بعد ما تسالي الحصة ديالك وكدوشي والله العظيم ترجعي للدار تقولي نبني نهدم الدار من دابا وجديد ونولي نبنيها ونبقى عاد تبارك الله ما شاء الله عليا. المهم صافي هنايا الخضرة كيف ما قلت لكم البنات، الخضرة رجعت كل حاجة المضحى، نقيت هاد الكرافس حتى هو سنوليو عاوده نديرو به المرة الثانية الحريره ان شاء الله يا ربي. ايوا صافي هنايا المهم كما قلت لكم تقدى الزوج الكريم. هنا جاب اللحيمه، صافي هنا عاوتاني هاد اللحيمه غادي نرجعها المضحى، وصافي غادي نحيد شوية الفطور، حيت كما قلت لكم البنات راه بالضرورة تكون الطاجين ولا الكوكوطه البنات، ضروري تكون المرقه في 12، واخا نعمر واخا نجمر واخا نحمر واخا نشوي واخا نقلي، المهم يكون الطاجين ولا التغماسه البنات. صافي هنايا درت هاد 3 المرات، قسمتو على 4 المرات البنات. ها نتوما المرة الاولى والمرة الثانية والثالثة خليتها تما، صافي قسمته وخليت هذوك شوية ديال هذا الحريره باش ندير المرة الثانية عاوتاني ان شاء الله الحريره ان شاء الله يا ربي. صافي هنايا الكوكوت ديالي وجدات، غادي ندور دابا الحريره البنات. ودرت الكوكوت ديالي، درت شوية ديال الجلبانه والقوق. عرفتوا البنات راه صحاب لي هذا التليفون راه كيصور، ولكن اختي تنطفى ليا وانا بقيت كنصور، واش حكرت له واش درت له والو. المهم ان شاء الله يكون الخير البنات. ها نتوما قلت لكم هنا كلشي كيطيح صافي غير قرب الحال وكلشي بقى كيطيح. ايوا الحمد لله البنات والله ما جعنا ولا عطشنا ولا حتى شي حاجة الحمد لله. صافي هنايا درت المرقه ديالي طيب، درت الحريره طيب حتى هي راني كندورها. هنا البنات جبت واحد اليطرو وشي حاجة ديال الحليب درتهم حتى هما يفيض باش ندير شوية ديال ال flan. هنا ال flan كان عندي جبتو، صافي نديرو حتى هو نحيدو عليا كما نقولوا هذا مسمار وطرقناه. بالنسبة للسحور انا ما كنطيبش السحور البنات، كندير غير المغرب. المغرب البنات كندير اللي خطر لك على البال ديريه، يعني باش ما غاديش ترجعي ديري شي حاجة اخرى للمغرب، فهمتوا؟ وما كنرجعوش مرة اخرى ناكلو مور المغرب، يعني فهمتوا؟ الا كانت شي حاجة هكا شيطه صافي هكا الفوق الفوق، ما كان لا حريره لا مرقه لا والو، شي حاجة خفيفة وصافي، ولا flan ولا اتاي ولا صافي. ايوا المهم اللهم ديما نعمه وحفظها من الزوال يا رب العالمين يا ارحم الراحمين. البنات راه كل وحده خيرها في دارها، راه تبارك الله ما شاء الله عليكم. راه غير كنشارك معكم اليوميات ديالي فقط وبعد الاقتراحات وصافي البنات، ونتمنى نكون مفيدة ومستفيده معكم ان شاء الله يا ربي. ما تنساوليش البنات les likes les likes، الله يعطيكم الخير باش الفيديو ديالنا يبقى يقترح، عفوا باش اليوتيوب يبقى يقترح لي فيديوهات ديالي بحال الاخوات البنات. الله ينوركم والله يجازيكم بالخير والله يرزقكم من حيث لا تحتسبون. المهم بالنسبة لي انا بعد النهار الاول فات واعر، فات زوين، فات الصراحة خفيف ظريف، يعني ما حسيناش بالوقت. صافي البنات انا تقريبا حيت يدي وطفيت البوطه وهو كي صافي غادي يأذن المغرب. الحمد لله يا ربي، الحمد لله والشكر لله سبحانه وتعالى. ايوا النهار كيطير البنات، والايام كطير، والايام اللي مشات كترجع. مشى رمضان كيرجع، مشى العيد كيرجع، ومشى انسان ما كيرجعش، ماشي له رجوع. والله العظيم البنات شحال من واحد صام معنا العام اللي فات، وهذا العام رحمه الله عليه. ايوا الحمد لله والشكر لله. كيف ما قلت لكم البنات، ديك الحيلة اللي درتها flan راها البنات، شتي ملي ديري سنيده وتخوي عليها دوك الساشيات ديال flan ما كيتعبز لك، ما كيدير حتى شي حاجة، كيبقى عادي. المهم هنايا بقيت كنقول واش ندير في هادي، واش ندير في هادي، واش ندير في هادوك الطواسه هكا اللي كندير فيهم دوك الكيسة اللي عندهم القفاله باش نسد عليهم. وانا في الاخير قررت باش غادي ندير غير في هاد الجبانيات صافي. هادو عرفتوا البنات راهم عندي في مده مده مده، واش نقول لكم 10 سنين، واش نقول لكم 20 عام ملي بديت اختكم كدير العش. وعرفتوا البنات شريت موراهم وطرتقوا ما بقاوش زوينين، وحتى هادو مشاو اللي بقاو ليا غير زوج 4 اللي بقاو، هذيك الخامسة راها بوحديتها. ايوا صافي عزازين عليا كنهزهم غير من رمضان اللي كنجبدهم البنات. ها انت يا اختي هذا مسمار وطرقناه. المهم اللي جات حداك، اللي جات حداك حيديها، اللي جات حداك حيديها، اللي جات حداك حيديها، تهناي منها. المهم هنا درت شوية ديال الفلفل صافي درتو البنات حتى هو يطيب، وحطينا اللي كتب الله سبحانه وتعالى. حطيت الشباكيه، التمر، السلو، الكاطو. المهم حطينا الطبلة ديالنا، الخبيز ديالنا طاب. المهم البنات باش نشارك معكم الطبلة ديالي كيف ما قلت لكم، راه باش نصور صبت التليفون اختي طافي، وانا خايده كنبقى هادي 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 فيها خير، عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. ايوا ان شاء الله غادي نشارك معكم النهار الثاني ديال رمضان باذن الواحد الاحد ان شاء الله يا ربي. ونتمنى نكون مفيدة معكم البنات، ونتمنى تشجعوا لي قناتي، وفضلا منكم وليس امرا. والله يتقبل منا ومنكم صلاتنا ودعاءنا وسجودنا وركوعنا ودعاءنا باذن الواحد الاحد. واللي طاحت في يدها شي حاجة هكا ماشي حتى تشيط علينا، ضروري الصدقة البنات ضروري، واخا شكاره ديال الحليب، واخا غير زلافه ديال الحريره، شي واحد ما يديرش اللي كتب الله سبحانه وتعالى. وها حنا دوزنا رمضان ديالنا وما نخليو حتى شي واحد محروم باذن الواحد الاحد، وكل واحد راه رزقه في دارو تبارك الله ما شاء الله. ونتمناو هادشي اللي رحنا كنديروه وكنصوروه ما يكونش شي حاجة. انا بعدا ما كنكلفش راسي الحمد لله، اختكم بسيطة وكنوجد داكشي اللي عطاني الله سبحانه وتعالى.